مرحبا بكم في درس جديد في قناتي. اليوم سوف ندرس هاتين العبارتين también و tampoco، وسوف نعرف الاختلاف أو الفرق بين yo también و a mí también، yo tampoco و a mí tampoco، وكيف نستخدم هاتين العبارتين. أيضا سنتعرف على كيفية الإجابة عند الرأي المخالف yo sí a mí sí، جو نو أمي نو. أتمنى ألا يكون هناك أي إزعاج في طريقة الكتابة. فلنبدأ. قبل أن نبدأ الدرس أنصحك بمشاهدة الفيديو كامل، لأن في نهاية الدرس هناك تمارين من خلالها ستتدرب أكثر على هاتين العبارتين. فلنبدأ الآن. أولا دعونا نرى ما معنى جو تامبيين و جو تامبوكو. جو تامبيين أو أمي تامبيين تعني أنا أيضا، وجو تامبوكو تعني أنا أيضا لا، يعني هنا في النفي. استعملت هذه العبارة لكي تفهموا ما معنى تامبوكو، يعني ترجمتها إلى العربية. هنا نستعمل أنا أيضا، نستعمل كلمة تامبيين عندما تكون لدينا نفس الآراء أو نفس الأذواق. مثال، أقول أنا أحب شيء، أحب أي شيء. مثال، أنا أحب السباحة. في العربية نقول أنا أيضا أحب السباحة. ترجمة أو في الإسبانية أنا أيضا هي أمي أو yo también، yo también. tampoco تستعمل عندما تكون لدينا نفس الآراء أو الأذواق، نفس الشيء، لكن الفرق هو هنا في الجمل النفي. مثال هنا، أنا لا أحب السباحة. لاحظوا استعملت كلمة لا. أنا لا أحب السباحة. أنا أيضا لا، أنا أيضا لا أحب. في العربية نقول أنا أيضا لا، لكن لا نستطيع في الإسبانية أن نقول جو تامبيين نو. هذا خطأ، لأن النو لا تستعمل مع تامبيين. إذن نعوض هذه بتامبوكو. هذه الكلمة صحيحة، تامبوكو، جو تامبوكو أو أمي تامبوكو. أولا يجب أن تعرف إذا كان هناك اتفاق في الرأي أو في الذوق، الإجابة ستكون بتامبيين تامبوكو. هل أنت تتفق معه في شيء يحبه أو لا يحبه؟ نعم. إذن سوف تستعمل كلمة تامبيين أو تامبوكو. تامبيين إذا في شيء هو يحبه، تامبوكو إذا كان الشيء هو لا يحبه أو لا يفعله في النفي يعني. فلنبدأ. me gusta cocinar. ما معنى me gusta cocinar؟ يعني أحب الطهي. me gusta cocinar. الإجابة ستكون على طريقتين، إما أن تقول a mí también فقط، أنا أيضا فقط، أو a mí también وتعيد نفس الجملة me gusta cocinar. مثل العربية، إما تقول أنا أيضا أو أنا أيضا أحب الطهي. ثانيا sé cocinar أو puedo cocinar. ما معنى sé؟ يعني أعرف الطهي أو أستطيع الطهي. sé cocinar tortilla، puedo cocinar couscous. الإجابة أما تقول أنا أيضا yo también، أو أنا أيضا أعرف الطهي yo también sé cocinar. الإشكالية تقع في متى نستعمل a mí también ومتى نستعمل yo también. في الحالتين تعني أنا أيضا. إذن لماذا هنا لم نقل yo también؟ هنا لماذا لم نقل a mí también؟ سوف نفسر هذا. هنا نرى أن هناك فعل من الأفعال العاطفية los verbos afectivos مثل me gusta، me interesa، me molesta. هذا من الأفعال لا تصرف، لا نستعمل الضمائر الشخصية جو gusto أو tú gustas، él gusta، هو، نحن، هم. خطأ. مع هذه الأفعال نستعمل ضمائر المفعول الغير المباشر. يجب أن تحفظ هذه الأفعال، يعني ليس هناك حيلة أو ليس هناك حل آخر، لأنه أستطيع أن أقول لك ما دام تبدأ الجملة بما، الإجابة تكون بأمي تامبيين، لكن هناك أفعال عادية أيضا تبدأ بما، مثل me levanto، me despierto.
إذا يجب أن تعرف إذا كان هناك فعل من الأفعال العاطفية الإجابة ستكون ب a mí también. A mí también. Me gusta a mí también. أو a mí también me gusta. ثانيا هذه الإجابة لماذا استعملنا جو؟ هنا كنا نستطيع أن نقول yo sé cocinar. yo sé cocinar أو sé cocinar. تعرفون أن في العادة في اللغة الإسبانية لا نستعمل الضمير الشخصية، يعني أستطيع أن أقول sé cocinar أو yo sé cocinar. إذا هنا أيضا هنا فعلا توجد حيلة، إذا هناك جو الإجابة تكون بجو أيضا. إذا الفعل هو فعل عادي جو سي جو بويدو، فعل يمكن أن تستعمل معه ضمائر الشخصية، الإجابة أيضا تكون بجو. جو سي جو بويدو. نمر إلى تامبوكو. متى نستعمل تامبوكو؟ إذا كانت الجملة في النفي، يعني إذا كنت توافقه في شيء لا يحبه أو لا يستطيع فعله. No me gusta cocinar. No me gusta cocinar. الإجابة إذا أردت تقول أنا أيضا لا، تقول a mí tampoco. a mí tampoco. أو a mí، قلنا إما نقول أنا أيضا لا أو أنا أيضا، مثل العربية نقول أنا لا أحب الطهي، تقول أنا أيضا لا أحب الطهي. صحيح أم خطأ؟ خطأ، لأن مع تامبوكو حذاري حذاري، هذه الملاحظة لم أرى في حتى درس آخر. إذا استمعوا إلي جيدا. a mí tampoco me gusta. a mí tampoco me gusta. مع tampoco لا نستعمل no. لماذا؟ لأن tampoco هي تعني أيضا لا، يعني لا نستطيع التكرار، نقول tampoco no أو yo también no no no، فقط نقول tampoco. لا أعرف إذا فهمتموني، لكن مع كلمة tampoco لا نستعمل no. إذا استعملت كلمة tampoco تعيد نفس الجملة لكن لا تستعمل no. a mí tampoco me gusta. a mí tampoco me molesta. أو a mí tampoco me gusta cocinar. الجملة الثانية no sé cocinar. الإجابة ما تكون yo tampoco، يعني أنا لا أعرف الطهي، إما تقول أنا أيضا لا، يعني yo tampoco، أو yo tampoco مثل ما قلنا. نكمل الجملة. ماذا نقول هنا؟ yo tampoco. حاول أن تقول الإجابة yo tampoco sé cocinar. yo tampoco sé cocinar. قلنا لا نضيف no، ننزع no مع tampoco. yo tampoco sé cocinar. أحسنت. إذا نمر إلى عدم الاتفاق، desacuerdo. قلنا في الاتفاق الإجابة إما ستكون بتامبين أو tampoco. هناك عدم اتفاق، إذا أنت سوف تقول سي أو نو. الجملة الأولى نقول a mí me gusta cocinar. إذا هنا الإجابة سوف تكون ب a mí no. هو يحب، أنت لا تحب، أنت تقول أنا العكس. هناك كلمة العكس، اختلاف في الرأي، يعني ستقول لا. أنا أيضا، أنا لا. مثل العربية لم أستعمل أنا أيضا، أنا قلت أنا لا. أنا أحب الطهي، أنا لا. الإجابة الثانية سي كوسينار أو أستطيع، puedo cocinar أو yo sé cocinar، yo puedo cocinar. الإجابة ستبدأ بيو مثل ما فسرنا من قبل. جو نو، أنا لا، أو جو نو سي كوسينار، أنا لا أعرف الطهي. نمر إلى سي، إلى الجمل النفي. no me gusta cocinar. no me gusta cocinar. هو قال لا يحب. no عكس no سي. أنت ستقول أنا أحب a mí sí. no sé cocinar، لا أعرف الطهي. أنت تعرف yo sí. yo ليس a mí، yo أن هناك فعل عادي. yo sé cocinar، yo sí. yo. دعونا نرى بعض الأمثلة من الأفعال التي تحدثنا عنها، وهي الأفعال العاطفية أو الانفعالية، بما يسمى los verbos afectivos.
هذه الأفعال ليست كبقية الأفعال، لا تصرف مثل فعل كومير. كيف أصرف فعل كومير؟ يأكل. أقول جو كومو، تو كوميس، إل كومي، أنا، أنت، هو. لكن مع هذه الأفعال لا نقول جو موليستو، تو موليستاس، خطأ. نقول مثل جو موليستو، تو، إل، خطأ. نستعمل هذه الضمائر. Con los verbos afectivos usamos estos pronombres. ما هي هذه الضمائر؟ مي، تي، سي، لي، نوس، أوس، ليس. مثل مي molesta، تي molesta، سي molesta. أنا أنزعج يعني يزعجني. هي الأفعال التي تعبر عن الأحاسيس، عن الأذواق، عن شيء يزعجك، فقط يجب أن تبحث عنها. أنا الآن سوف أعطي القليل منها، هناك أمثلة أخرى، لكن هناك الكثير والكثير من هذه الأفعال أبحث عنها وأحفظها كلها. إذا نقول مي موليستا أو مي موليستان. هذه الأفعال إما أن تصرف مع المفرد أو الجمع. فقط أقول مي موليستا أو مي موليستان إذا الشيء الذي يزعجني في الجمع. مي موليستا الرويدو، يزعجني صوت الرويدو de los coches، صوت السيارات. أو me molestan los ruidos، الأصوات. te duele، يؤلمني. me duele، te duele، se duele، le duele، أو duelen. هذا يؤلمني. se interesa، يهتم. le importa، me importa، me importan إذا كان الشيء في الجمع يهمني. nos gusta أو nos gustan. os apetece، os apetece، أنتم تودون أو apetece. les parece، parece يعني يبدو. me parece يبدو لي، te parece يبدو لك. وإذا كان الشيء في الجمع نقول me parecen، me parece، os parece، les parecen. مع هذه الأفعال دائما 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 الإجابة تبدأ بآمي وليس جو، جو تامبين أو جو نو. آمي، آمي تامبين إذا كان هناك اتفاق، آمي نو إذا كان هناك عدم الاتفاق. آمي تامبين، آمي نو. لاحظوا هناك أمثلة أخرى. me preocupa، me fascina، me indigna، me impresiona، etc. الآن نمر إلى جمل النفي، يعني هذه الأفعال مع نو. نو، نو مي موليستا. هناك نو، إذا الإجابة سوف نستعمل تامبوكو إذا كنت تتفق. هنا سنستعمل كلمة تامبوكو وليست تامبين. مع كلمة نو لا توجد كلمة تامبين. تامبوكو. إذا مثل نو مي موليستا أو نو مي موليستان. No me molesta el ruido de los coches. أنا لا يزعجني حس أو صوت السيارات. أنت سوف تقول أنا أيضا لا يزعجني. إذا تقول أمي تامبوكو، لا يهم، نتفق. أنا وأنت في شيء لا يزعجنا أو لا نحبه. تامبوكو، أمي تامبوكو. أكيد سوف نبدأ بأمي ليس جو. أمي. لماذا؟ لأن هناك هذه الأفعال، أفعال عاطفية. إذا كنت أخالفك الرأي أقول أميسي، أميسي que me molesta أو أمي me molesta. No me duele la cabeza، لا يؤلمني رأسي. سوف تقول أنا يؤلمني. العكس أميسي، أميسي. أو هنا أيضا no me preocupa، no me fascina، no me indigna، no me impresiona. إذا سنلخص الدرس بطريقة بسيطة جدا وفي كلمتين. إذا كان هناك اتفاق الإجابات سوف تكون بتامبين وتامبوكو. أنا وأنت نتفق في شيء نحبه، تامبين. نتفق في شيء لا نحبه، تامبوكو. إذا كان هناك عدم اتفاق الإجابات سوف تكون بنو أو سي. مثال أنا أحب السفر، وأنت. أنا لا، أمي نو. أمي me gusta viajar y tú، أمي نو. أو هنا أنا لا أحب شيء وأنت تحبه. أمي no me gusta viajar y tú، أمي سي، أمي سي. إلى تطبيق الآن لكي تتدربوا أكثر على كيفية استعمال أمي تامبين أو جو تامبين، أمي تامبوكو وجو تامبوكو.
إذا الجملة الأولى تقول voy a comprar un libro. Voy a comprar un libro. voy a فعل ir a وهو المستقبل في المستقبل. سوف voy a سوف أشتري كتاب. إذا أنا سوف أقول أنا أيضا. هل نقول a mí también أو yo también؟ ما هي الإجابة الصحيحة؟ فكر قليلا. voy a comprar هنا فعل ir يذهب ir a يذهب إلى سوف. هنا كنا أن نستعمل جو لأنه فعل عادي. جو voy a comprar un libro. إذا الإجابة تكون أيضا نفس الشيء. جو كما قلنا جو también. الإجابة الثانية nunca he ido a París. nunca تعني أبدا. أبدا لم أذهب إلى باريس أو لم أذهب إلى باريس أبدا. nunca هي كلمة في النفي أيضا مثل no. إذا تريد أن تقول أنت أيضا لم تذهب إذا سوف نستعمل كلمة tampoco في مشاركة الرأي في الجمل النفي. نقول a mí tampoco أو yo tampoco. ما هي الإجابة الصحيحة؟ اترك لي الإجابة. أنت أيضا تدرب على الإجابات في التعليق. yo tampoco. أحسنت. فعل ir هذا فعل ir pretérito perfecto. هنا نقول yo أو nunca. إذا الإجابة تكون yo tampoco. Me apetece tomar un café. أود تناول قهوة. Me apetece tomar un café. لنقول أنا أيضا. هل نقول a mí también أو yo también؟ فكروا قليلا. a mí también أو yo también. a mí también. أحسنت. a mí también. a mí أو يمكن أن تقول no me gusta el inglés. لا أحب اللغة الإنجليزية. أو a mí no me gusta el inglés. a mí فقط هي للتأكيد. أما تقول a mí me gusta أو me gusta نفس الشيء. إذا أردت أن تقول العكس أنا العكس أحب اللغة الإنجليزية. ماذا تقول؟ yo sí أو a mí sí. هذه الإجابة قلنا عندما تكون الإجابة عكس الرأي. نقول سي أو a mí sí و yo sí. إذا هنا استعملنا me gusta فعل me gusta معه دائما a mí sí. أحسنت. no me gusta hacer deporte. no me gusta hacer deporte. لا أحب ممارسة الرياضة. أنا أيضا لا أحب الرياضة. كيف أقول؟ قلنا كلمة أيضا لا هي tampoco. إذا نقول yo tampoco أو a mí tampoco. أحسنت. نقول a mí tampoco لأن هنا فعل من الأفعال العاطفية. a mí tampoco. إذا أنت لا تعرف الأفعال العاطفية سهل جدا. كما قلت إذا تبدأ الكلمة أو الحرف الفعل عذرا إذا يبدأ الفعل بمي أو تي سي لي نوس أوس ليس هذون. إذا نستعمل مي. الإجابة تبدأ بأمي tampoco. Hoy no he desayunado. Hoy no he desayunado. يعني اليوم لم أتناول فطور الصباح. desayunar يعني تناول فطور الصباح. إذا كانت الإجابة بأنا أيضا لم أتناول فطور الصباح هنا نفس الرأي في شيء لم نفعله نستعمل كلمات قلنا مع no tampoco. أحسنت tampoco. لكن ماذا نقول yo tampoco أو a mí tampoco؟ هنا فعل desayunar فعل عادي. إذا نقول yo tampoco.
No me gustan los gatos يعني لا أحب القطط. إذا أردت أن تقول أنا أيضا لا أحب القطط، فتشاركه في نفس الرأي في شيء لا يحبه. هو لا يحب، أنت أيضا لا. كلمة أيضا لا هي tampoco. A mí tampoco. Me gusta el idioma español. أحب اللغة الإسبانية. الإجابة إذا أردت أن تقول أنا أيضا أحب اللغة الإسبانية تقول yo no. Yo también. نقول yo también. نقول yo también صحيح أم خطأ؟ خطأ. أحسنت. لا نقول yo también. لم نستعمل هنا فعل عادي. لم نقل yo me gusta. قلنا me. الفعل بدأ ب me. إذن a mí también. A mí también. Quiero salir. أريد الخروج. Quiero salir. أريد أن أخرج أو أريد الخروج. لكن أنا لا أريد الخروج. أنا لا أريد. ماذا نقول؟ إذن الإجابة تبدأ ب porque لأن هنا بدأنا بجو. جو quiero فعل عادي. إذن أيضا إجابة تبدأ بجو. أنا لا أريد. جو no. جو no. أو جو no quiero. سهل جدا. جو no quiero. جو no. انتهى درس اليوم. إذا لديك أي سؤال حول الدرس اتركه لي في خانة التعليق. أرجو منك أن لا تنسى في الاشتراك في القناة وترفع الجرس لكي يصلك كل الفيديوهات الجديدة. نلتقي إن شاء الله في الفيديو القادم وإلى اللقاء. Hasta luego.